هسه قصدك؟ هاي مو اول مرة مسويتها. واضحة. لا هواي هواي مسويتها. اي. يقول لك اذا باوع هسه باوع. يوم جاي يلعب. باوع جاهل. عندك عين همينه طريقه. جاهل الصغير هسه شنو دا يدور، دا يشخص الاجهزة اللي راح يبوكها. راح مثلا بقينا بمكان واحد وبعدين يفتح. حجي صار له سنتين، الله يخليك. فاهم. ماكو فيلم، هذا التليفون قاعد اركانه منتبه عليهم، هو لو واقف كان يشوف. هذا راح صغير بعد يبوك، هذا الصغير دا يلعب بالفاترينات. والله هسه. نشره نشره نشره. ايوه هسه هذا وين التصوير. مكانه؟ وين مكانه؟ عمي ذن اثنين. نوت 4 منه. ذن اثنين. فاتح. هذا واحد صفر. يعني هسه وفاتح لي بابا. فتح هاي. اسمع. هاي فتح هاي. اسمع اسمع اسمع، بس اسمع اسمع معاه سطر. يعني ما سمعتني؟ هسه فتح هاي ايش عمي؟ هذا الصغير. رجع النار، فتح هاي، خذ هذا الثاني. واحد قد هذا. هذا الصغير هسه انتبهوا على هذا الصغير راح يبوك. هاي امه دا تغطي بالجنطه. لا شو تصير محمد؟ هاي دا تغطي. هذا الصغير غطى على ذاك اللي وراه. يلا فدوة تعال. الحمد لله، هو مو على مول الاجهزة. يا هو ذاك الازرق. ذاك الزق صحيح. هذا. هاي متفقين. الاحمر اخوه شوف. اي اخوه دا يغطي عليه، ذاك الصغير هو اللي يبوك، هو الشاطر امه ماله. امه تخلي بالك في العلاج. حتى لازم عرفته. اقول لك. هو لو تصور بس على بس. ايش قد صار لها؟ ايش قد صار؟ بعدك شفنا بمحلات. لا، ايش قد صار؟ مالتنا. الله حتى يرحمه. من زمان على الأقل. مساعدة الله. فتح الفاترين ها. خابر شوف من عندك ولا بالمحلات. خلى الجهاز. بلس بلس. با هنا خلى الجهاز بجيبه. سد الباب، سد الباب. يما ما بيبين، روح بالوادي. هذا هو الجهاز هسه خلاه بجيبه، هسه اجى راح يستشيرها. ربو فريق ما كان عم نفتر. لا يحترق قلبك هيك هسه شوي. شباب كافي لا تحجون. طبعا شنو دربتهم زين. طلعت قبل ساعة. حكيم. عمي يا محلات راحت. اقول لك اذا جاك. والله العظيم هسه نلقاها كنعان. ما حجي راحت. ذهبي ذهبي. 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 بلس ذهبي. راس فوق وجوه. مرة لابسه ربطه وردية وياها ولد لابس تيشيرت احمر وولد صغير تيشيرت ازرق بيه احمر. طلعت راسك تاكسي فلت. ولا هي بسرعة انا. هذا قال عن شعب. كل شيء تحكي، اقول لها اي بس اتحصل هاي دا اطيل واحد مثلا ابو صيانة يمك شي هاي خابرني بسرعة جيكاني. زين؟ مرة كبيرة لابسة ربطة وردية وجبة سوداء وياها طفل شوية. جهال اثنين. جهال جنطة اثنين. واحد برتقالية. كبير واحد صغير. ايه جنطة مالتها برتقالية، واحد لابس تيشيرت احمر والصغيروني لابس الصفاح مالته ازرق والوجه والظهر مالته احمر. قميص. ايفون بلس تراس. اي هذا ترى. السرة مال هذول الولد اللي يمك، قل لي عليهم، قل لهم. زين؟ صديق كذي. وانا ادعي لكم بالصلاة وبالهذا والخير. الله يهديك. اي والله العظيم. طبعا انا مطول التصوير حتى اشوف شو راح تاخذ البلاس. تقدر توزع مو؟ هو هذول مدربين عمي. هاي مو هاي مو اول بوقل، هاي هذا احتراف. هي احتراف. يعني لانه هذا صغير ما حد يشك بيه، اشرت له هنا تجيب البطل مالك. حتى لو يشك بيه. زين. هنا راح يبوك الجهاز رقم حتى لو 3. يشك بيه مرخص لك يمها جاي. بابا بابا تعال بقى تعال شد يبوك. دروب دروب. اسلت. وين دي اخليه؟ هاي يمه. بابا بابا. هذا وياهم لو شنو؟ هاي هو يمه، هذا اخوه، هاي امه بابا. هذا سنة الجوال. شنو ماكو حكي بس اركان كان. بس اركان. بس انا فوق. انا هو فوق. هذا اول واحد، اول جهاز. الثاني. هاي الثاني. هذا الثاني. سلام يحط بلاس، يحط بلاس. اشرت له على الايفون بلس بابا. بلاس. بابا. لك عيني هذا مو طقطق هذا. مو جاي قلنا طقطق هاي، شو ما اسمع هاي. اخ. لك الطقطق والله طقطق. والفاتح هنا، الفاتح هنا غلط والله، قلت له غلط. يقول لي ها، قلت له غلط. بابا الخطة انه شلون يحجون بمواضيع تعطيه هاي تحكي وياه. الكتالوج تسالني عليه وهذا. انا ما اعرفه. بابا على الشارع خاف يجي واحد مختارين طبعا وقت محترم انه ماكو عالم. هو السوقي يغني. يا رب اختك. هسه راح يروح، هسه راح يشتري. شنو هذا؟ محمد. فرهود هذا. فرهود. انا معزل. با ها يعني شكلها خلينا نقربه شوية. قرب قرب قرب. انا اشوفه جاز وظل واقف هاي يعني. يعني جيب الفاتحة. هذا شكلها. هو هذا صح. بس يتحرك. وهذا ابنها. هو هذا صح. هذا لكن لا صور صغيرة. لا اي خطيه، لا ضايق عفو الموضوع، خطيه اركان هذا مزنعر على يلا. لا ما له علاقة، من يشك بجهلاك؟ راح يبوق الثالث، اشرت له قالت له تعال بوق الايفون. هذا يلا استلم. زين طبعا كان قاعد هنا خطيه لانه شنو يحكي بالتليفون. جهال قابل يشك بجاهل، حتى من يشوفه يفتح الفاترينا ما يحكي وياه. باوه باقي الثالث، راح الايفون البلاس هنا ذهبي، هاي $1000 شفته وحده راح يجي يعطيه اياها. هذا الله يعوضك صديقي. انا علي الله يعوضني، بس ما يقهر. كلام لا سجل. من يطلع الصوت يعني صور كان اركان يعني خطيه حتى لانه جهال فما شك بيهم يعني يجوز لو شايفه بيده ياخذه من عنده. بس هو كم يقف الفاترينات؟ ايه شلون فتح لها؟ هاي خلص خذها. اركان اركان عندي اوفر كان يوم عمري. علاوي.